سي سيدو. السلام عليكم خويا، ça va؟ لاباس؟ كي راك ميران، ça va؟ لاباس. شو راه كاين عندك؟ راهي مليحة شويه؟ ça fait plaisir كي نطالع معاك. الله يسلمك تا خويا، كاع problème ولا خويا، كي راك داير؟ صحتك لاباس؟ والله غير الحمد لله. كي راك داير في الجماعة اللي معك كاع، les amis كاع؟ الحمد لله. الحمد لله، والله نحمد ربي ونشكره. والله لا ça fait plaisir كاع. انت خويا، والله normal خويا وصاحبي وابن عمي ولد بلادي وكاع، مشكل ما كاش. كي داير اخويا؟ والله bien، رانا معها حبه حبه. ان شاء الله. كيما بغا. مليكات كواغطك ما. والله فيها خير ان شاء الله، فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله. والله اللي كاتبها ربي نلحقوها. ان شاء الله تجي الشيبانيه ان شاء الله. ان شاء الله، الله يسلمك. لي وين تسكن ميرام؟ وين تسكن خويا لاس؟ والله خويا كي نفهمك سيدو، انايا الاصل تاعي d'origine. واه. اصلي سوري. اه، من سوريا، ايه. وعايش هنايا في الجزائر، دوك راني في البيض تاع البيض. البيض سيد الشيخ؟ لا، البيض. اه، المبيض. انت زايد في الجزائر ولا زايد في سوريا؟ انايا زايد ليه وكابر هنا. شحال جيت في عمرك؟ انا عندي شيبانيه منا، شيبانيه جزائريه. ويك سوري. وشيباني سوري. قريت في الجزائر زعما، قريت في الجزائر؟ قريت من 2010. الله يبارك، الله يبارك. كي جاتك الجزائر مزيانه؟ والله لا شو الجزائر سوريا كاع بلا ملاح، سوريا بكري كانت مليحة، دروك ما كاش. معليش، راك مع خوتك، رانا كاع مسلمين وكاع هذه الارض كاع تاع ربي، الانسان وين يروح يعيش، هذا البر كاع تاع سيدي ربي. كون غير راجل تعيش في اي بلاصة. واه واه، مرحبا بك خويا، راك عندك راك مع خوتك وكاع ماشي problème، والله ماشي مشكل كاع خويا العزيز، سمعتني؟ حاجة اللي نقدروا عليها نديروها مع خونا. على بالي سيدو، على بالي خويا زعيم. اه والله ماشي مشكل كاع، ماشي مشكل. انا راه حياتي complète تبعك في تيك توك. مرحبا بك خويا، مرحبا بك، normal خويا، تعيش وين تروح. حنا رانا عايشين عند ڨور عادة كاع مش قاوم كيما حنا ڨور، ورانا عايشين معاهم à la bien، ما بالك انت مسلم كيما حنا. سيدو سيدو. واه. انا malgré فاهم بحال راني عايش هنا في الجزائر، انا داك فاهم بروحي نهضر كيفك بالجزائريه normal. واه والله. حد الان كي نفهم صاحبي، حد الان ما كاينش اللي زاكي لك بسميتك، تقول غير سوري. سوري. فاهم. إيه بصح هذيك زعما normal زعما، c'est vrai، حنا même حنا في بعضنا بعض، وتسيبهم يقولوا par exemple في كازيرنا ولا تسيبوا يعيط واحد الغليزاني، الوهراني، الشلفاوي، راك فاهم؟ كل واحد هكاك شغل يعيطوا له بالبلاصه تاعو وسيم، زعما ماشي عنصرية ولا. لا والحمد لله، والله لا. إيه لا كاع ما تديهاش قل التصواب ولا، normal السوري كيما انا هنايا نتلاقى بالمغاربه يعيطوا لي الجزائري، وانا كنعيط له واحد كون نعيط له المغربي، ياك فاهم كيفاه؟ التونسي. والله والو سيدو. ايه. الحمد لله، انا عندي شيباني هنا جا في 95. ايه. من 95 عايش، بحال نقول لك الناس كانت محترماتها فوق اللازم. الحمد لله، الحمد لله، لا والله الحمد لله. حتى توفوا الناس محترماتها. لا والله بالك بالعكس، بالك يحترموا اكثر من ود بلادهم كاع، parce que راه ضيفوا يحترموه اكثر ويفضلوه اكثر. انا راه الشيباني راه متوفي في عامين. ربي يرحمه ويسعده. دروك كراني انا نخدم ال sonde، نحفر الحسيان. طيب. بالك راني نخدم بسميته. فهمني؟ اه non، انت ماكش وليد مصطفى؟ شكون مصطفى؟ داك مصطفى هذاك السوري، كان عندنا يخدم الحسيان بزاف وقالوا لي مات. dernièrement سقسيت عليه قالوا لي مات. تعرفوا مصطفى؟ كان في شلف. كان في شلف مصطفى قديم في شلف، وقالوا لي بلي مات مسكين. هذاك ولد عم الشيباني. في عمره واحد الصغير، واحد 43 ولا 44. هذاك ولد عم شيباني. كان في جماعة معنا مصطفى، بصح هو هذاك كبير كبير كاع في الجزائر، بصح هو كبير كاع في الجزائر، بصح هو كبير كاع في الجزائر، بصح هو ورقلاوي يجي عندنا البوقادير. هذاك راح لاورفا، مات في تركيا. مات في تركيا مسكينه. اه مات في اورفا. مصطفى مش كبير مسكين، والله نحسيه كان ما يربي شعره شوية. نيشان هذاك ولد عم شيباني. مسكين مسكين، ربي يرحمه جلته الرحمة ليه. ايه وعاش معنا مصطفى بزاف كاع. ياك سيدو. اه. انا دروك بحال قلت لك شيباني توفى، دروك كان يخدم بسميته. صح. فاهم؟ يقول لك ولد كذا، ولد هذاك السيد باغينا يخدم لينا. الحمد لله، الحمد لله، هذه نعمه. فاهم، داير خير كبير، حافر حسية الجوامع، فاهم، نقولوا مش مخسر مع الناس، رابح زينته. الحمد لله، الحمد لله، كاع يسيبها قدام ورا في دار الحق. malgré هو راح، بصح مازال دروك فاهم سميتها تخدم عليا انا. الحمد لله، والله الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، وربي يقدرك وربي يطيقك ان شاء الله. سمعتني؟ هذه هي. والحمد لله. لا والله الحمد لله، لا الحمد لله يا ربي. وتما les papiers كاع ما خدمت مازال؟ والله مازال رانا على وجه الخضراء وخلاص والله. صح. حتى يفتح الله، والله حتى يفتح الله ان شاء الله. الله ان شاء الله تجي تشوف غير شيباني، هذيك فايده. قال لك سقسيه، قال لك الا هو ولد السطايفي. لا لا. ان شاء الله، والله ان شاء الله نتشوفوا ان شاء الله. الله سيدي ان شاء الله، والله ان شاء الله. البيض فيها البرد شوية، برد الحال، البيض فيها البرد. بيض باردة، باردة في الشتاء بزاف. باردة البيض، oui باردة. بيض الشتاء كلشي بيض. c'est normal. كاين روسيا وكاين البيض. هي normal مبيض، هي البيض سيد الشيخ هكا. لا، الابيض بلديه. تبع البيض. تبع البيض. تبع البيض واه. إيه تبع البيض voilà. انا ولد عمي كان خدام فيها. واه هي بلدي بعيدة، بعيدة من واحد قول 90 كيلو ولا 70 كيلو. voilà البيض parce que كان يدار، يعني ولد عمي كان gendarme فما وكان ساكن فيها. ها؟ إيه ولد عمي كان gendarme ثما في البيض سيد الشيخ، يقول لي تبع البيض. تبع البيض واه. ايه الله يبارك، الله يبارك. ما غالطين كي قلت البرد برد. امبوسي عبدو ما شكيتش، قالوا لي سقسي الا عنده الجنسية الجزائرية. عندي double nationalité. عندك الجزائرية؟ عندي جزائرية وسوريه. خلاص هي parce que هذا مش داير لجوء ولا جنب بلاد اخرى ولا ساكن فيها، هذا مو جزائرية، c'est normal. بالك شوف سيدو. عندي كي نفهم الشيباني الواحد اللي كان هنا بحال في البيض، الواحد يدي اقامه. صافي. جنسية ما عطاوهاش، بصح اقامه كانت دايها، كانت اقامه يعطوك من 10 سنين 10 سنين مجدده. واه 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 c'est vrai oui. بصح هذا دروك كي ندير نفهمك، هذو اللي راهم هنايا قاعدين نقولوا حنايا يعطوا الاقامة puisque كي شغل كان مستثمر، راك فاهم، يعطوها له. لا كي هو قديم داك كي تزوج الشيبانيه تاعي في ذاك الوقت دار الاقامة، فهمتني؟ ميرسي زاك ربي يحفظك. واه واه راني فاهمك، راني بصح فاهمك. الجنسية ما عطاوهاش. بصح دروك ماشي عارف راهم داروا ذاك تاع قانون اللي تخلي غير جنسية. ما كنتوش عايشين في بوسعاده بكري non؟ لا لا عندي la famille في بوسعاده. قال لك باباه جلال كان عايش في بوسعاده بكري. ايه oui. إيه وباباك مات في سوريا ولا هنا في البلاد؟ والله والو، راه مات هنايا. دفنتوه هنا ولا ديتوه سوريا؟ دفنا هنا. ايه الحمد لله، ايه الحمد لله. مات موت شاب. شوف ربي كاع ترحم. كدي نفهمك، من جهة بالك بكيت عليه، من جهة فرحت له. شوف مات بليل الجمعة بنهار عاشوراء. الحمد لله. خلق قبره بالجمعة بنهار عاشوراء، بالك ذاك الوقت كانت كورونا. وكدي نفهمك بحال جاو la police وفاهم وقفوا معانا، قال لك ديروا قيطون ديروا جنازه، خاطر حنا فاهم السوريين يجوا من كل الولايات. قال لك ديروا autorisation، قال لك ديروا قيطون ديروا كلش. هي غير براك ثلاثة برا تاع كورونا كملت معاه. كورونا كملت معاه. 14 قبضوا 11 قبضوا 6 mois، 6 mois طلقوه. تسمع ليه في سوريا؟ كانوا داين واحد ميت، واحد مات هنايا وبغاو يدوه سوريا، كيبقى عليهم واحد 20 كيلو يوصلوا بلاصة اللي يسكنوا فيها. مول البيس يخدم مع داعش. ايوا قيدهم، حنا حسبناهم كاع ماتوا، 6 mois طقطق على ياس. هذه في سوريا؟ في سوريا، ومن بعد طلقوهم، اللي طلقهم جزائري، اللي طلقهم جزائري، امير تاعهم جزائري. ومن بعد جا راه هنا. ايوا ومن بعد جا هنايا، خاطر اللي برا كملت معاه. مكتوب، ما هي قضية لا برا لا والو، مكتوب. واحد كيكملوا ايامو، واحد كيكملوا ايامو، ما يزيد دقيقة ما ينقص، ما هي قضية لا برا ما والو. والله لا عندي صاحبي اليوم، صحابي اليوم داروا accident، واحد مات وواحد راه كوما. انا درت ديك البرا تاع كورونا، تعرف تخوفوني ناس من وراها. بصح. واني جاي oui. اسمع فيا سيدو. قال لك ما تولدش، تولد وتتزوج، قال لك تتزوج ما تولدش، ودروك تموت، دروك يموت لك ذراع، دروك يموت لك جنب. إيه شوف، بصح البرا، شوف البرا، بالك اللي داروها الشيباني تاعي والشيبانيه ماشي كيف كيف في السميه، ماشي كيف كيف. اني جاي خويا، والله لا عندي مكالمه، واحد راه يصوني لي، راه يعيط لي في ال privé. المهم. والله لا واحد راه يعيط لي في ال privé، انا غير نكتب له. شوف، مازالت ان شاء الله نقصروا ان شاء الله مع خويا ونجمعوا. والله ميرا الله يحفظك وربي يعاونك ان شاء الله وربي يقدرك ان شاء الله، الله يحفظك. ان شاء الله ربي يخليك. الله يسلمك، les hommes كاع سمحوا لي، والله راهم يصونوا لي، يعيطوا لي في الواتس. الله يحفظك سيدو، يصبح على خير، ليلة سعيدة ان شاء الله. صح، السلام. صح.